وحسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب الصعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا كنتم فيها سمعوا لها شهيدا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سعلهم خزنتها لم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع ونعلم ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولهم عن ربهم إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم القلب وهو الذي في القبر والذي جعل لكم الأرض ظلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم ما في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم ما في السماء أن يرسل عليكم حاسبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم سافات ويقبض ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم وضعتم من يأتيكم بماء معين صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معدن الجود والكرم وآله الكرام أجمعين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. آمين. يا اله العالمين سورة پاک پڑھی گئی مصواب یا الہ العالمین حضور نبی کریم رؤوف رحیم تاجدار انبیاء سید الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وبارک وسلم دربار حدیتاً توفتا نذرانتا پیش کرتے ہیں. یا اللہ قبول منظور فرما. تمام انبیاء کرام صحابہ کرام ازواج پاک اہل بیت پاک تابعین تبع تابعین سلسلہ قادریہ سہروردیہ نقشبندیہ چشتیہ ویسی حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ دی فرما. یا الہ العالمین یہ بزرگ جو مزار میں حاضر ہیں یا الہ العالمین ان کی روح پاک صحابہ پیش کرتے ہیں. یا اللہ قبول منظور فرما. یا الہ العالمین ان کے اہل و عیال جو بھی دنیا سے چل بسے یا الہ العالمین ان کی روح پاک صحابہ پیش کرتے ہیں. یا اللہ قبول منظور فرما. یا الہ العالمین ان کی قبروں کو باغوں کا حر فرما.